اكتر حاجه بتقطع قلب الام هو صوت وشكل طفلها وهو بيكح، فباذن الله دلوقتي هقول لكم على 3 خطوات لو عملتوهم هتتخلصوا من الكحه دي. اول خطوه وهي انك هتغسلي مناخير طفلك كويس جدا ببخاخات فيها ميه البحر. ثاني نقطه بقى وهي انك هتحمي طفلك بميه دافيه، ويا ريت كمان لو عندك جهاز البخار ده اعملي له جلسه استنشاق بخار بميه الماء، هيساعد بشكل كبير جدا في علاج الكحه دي. تالت حاجه بقى هتجيبي الايفي هيرب شرب وهتدي طفلك منه مرتين كل يوم. ايفي هيرب كويس جدا في علاج الكحه، والمميز كمان فيه انه بطعم المانجا، يعني هيكون سهل جدا انك تديه لطفلك، وكمان طفلك هيحبه وهو اللي هيطلبه بنفسه.